السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، قناة اللي غادي نتكلموا على الندوه تاع الرد تاع جمال بلماضي على الدعايات اللي طلقوها فيه، على الاعلام اللي ما يفرقش في الجمل بالفرنسي، ما يعرفوش الفرنسية. هضروا انتو، حنا يغلطونا، نشوفوهم يهضروا، على بالك كاين غلطات، كاش كاين يدو 0/0. كون جاي يجي الشيخ تاع فرونسي يقريهم zéro، يدو zéro في الفرض، يدو zéro في كيما يقول لك فرض افتراضي، يدو zéro، خاطش البوا يهضروا فرونسي ما كاش. Un but، un but، un but، un but، ما كاش، ما يفرقوش، والله ما يفرقوا، ما يعرفوش جملة باللغة العربية، ما يعرفوش يهضروا بالعربية. نشوف ما يعرفوش يهضروا بالعربية. هدر ليشان، هدر فرونسي ولا les Indiens ولا هدر شنوي ولا هدر وهدر ليشان، هضروا ليشان، هضروا هضرة شابة normal وكلش. حنايا نتمناو ان شاء الله بربي وين جمال بلماضي، وين قال لهم بلي انا خاطر الصحفي وين تكلم وقال له بلي انت قلت راك جبت شيتا وجبت مزياني، وبقبل قال له قلت بلي، سمحوا لنا، قال له قلت بلي اللاعب المحلي مكاش. قال لهم انا قلت بلي بطولة ضعيفة، بطولة اللاعب اللي ينضرب بالخدمي. على ما رديتوش عليك وقلتوا له لا احنا البطولة تاعنا، هاكو رديتو، ماشي ساكتين على الحق. نتوما اللي ساكتين على الحق، اش كي ساكتين على الحق كيجي واحد يبهدلكم، شتو كي ساكتين على الحق. وين قال له على اللعاب هذاك تاع بارادو، هذاك اللعاب هذاك تاع بارادو، هذاك قال له عنده 18 وقيله مع شحال 18 عام، قال له انت ما نجيبوش zéro، ما عندوش ال CV تاعو في l'équipe باش نجيبو في مقابله نحطو في الطوغو، من سيدي يحيى في الطوغو. انا مانيش ضد هذا اللعاب، وانا نقولها بلي مكان لا championnat لا لعابه، مكاش، ما عندناش. قال له نقلو، قال له في بلاصة من، قال له في بلاصة طايدار، قال له في بلاصة طايدار، قال له شكون نجم انا نلعب؟ قال له سليماني وسوداني. اودي الشيطان، اودي الشيطان، سليماني لعب les matchs amicaux، سوداني لعب les matchs amicaux. هم مالكم مش راكم عاقلين؟ بغيت تغلطوه، راه على بالو بكلش، راه على بالو بكلش. انا يعني باغي نقول لكم شاني باغي، والله العظيم راني باغي جمال بلماضي كون خسروا في الطوغو، راني باغي جمال بلماضي شتا يدير، حاجة اللي يديرها شتا يدير contre غامبيا. نقول لك شاني باغي يدير، يجيب كاع لاعبين محليين، ايا ويعيط لهذا الصحافي، يعيط للصحافة يقول لهم روح ها اللاعبين المحليين، هيا ديروا 11 joueurs، ها ليكو ديروا 11 joueurs. يعني ما تسكتوش ماشي خير، كنت تسكتوا زعما ماشي خير، هكا تسكتوا تريحوا ماشي خير، كنت تسكتوا هكا تسكتوا تخلوه يخدم ماشي خير، ماشي مليحة للجزائر. صار كيفاش تكتبوا في ال journal بطولة منحرفة، تروحوا للاخرين تقولوا بطولة منحرفة هذه، تكونوا مجمعين دايرين table ronde، mais تهضروا تكونوا تهضروا على l'Europe، تقولوا نهودوا المستوى. واك شحال من خطره في قنوات، في الشروق، في البي سبور، قلت لك بي سبور، في هذيك ميدي ما كيسموا هذوك البير تي في هذوك، والله ما على بالي كيسموا. ماشي تقولوا بلي تكونوا تهضروا في البطولة الانجليزية، ايا تدلوا كيما هكا نهود لكم المستوى، إيه ودلوها، إيه ماشي تكونوا كيما هكا. ومن بعد صح الفريق الوطني تقولوا لا اللي يلعبوا، نتوما تهودوا، ماشي تقولوا بلي نطيح لك ال moral كيف بعضكم بعض، تقولوا نطيحوا ال moral بعضنا بعضكم نهضروا عليه، وين يجي قابلكم entraîneur تاع l'équipe nationale تقولوا له كاين لعابه. يعني هذه ماشي باغية تدخل براسي، هذه الحاجة ماشي باغية تدخل براسي. ما ناش فاهمينكم نتوما كي دايرين، باغيين ديروا جراثيم في الفريق الوطني. انا شوف بالك الناس راهم يهضروا، انا الله يسهل عليهم اليوتيوبر اللي راهم يهضروا بالك مش مقابلين، بصح باين نقول لكم حاجة، انا هذا ال programme تاعهم كاع عندي، والله لا كاع عندي، الحمد لله يا ربي. هدرت لكم هضره وكاينين هذه، كاين les preuves، الا الجاحد، الا اللي يكره l'équipe nationale اللي يقول لك لا ما هدرتش. بصح انا كاع هدرتها. هاد الصحافة كاع يجمعوا في رحبه. ويجمعوا في الفيلا تاع في الشراقه اللي كراوها الالكراس، اللي كراوها الالكراس، يروحوا فما كيجمعوا فما كان المقر تاعهم، تلاقاو فما في الشراقه، يجمعوا ويخطوا كيفاش يضربوا ذاك président، كيفاش يضربوا ذاك l'entraîneur، كيفاش يضربوا ذاك ال joueur تاع l'équipe nationale، كيفاش يضربوا هذا، كيفاش يقرروا، يخرجوا من فماك القرارات تاعهم. مفجرين الفريق الوطني، ماشي مفجرين الثورة الجزائريه. 22 صحفي تاريخي، منطقة الاولى، منطقة ثانيه، منطقة ثالثه، منطقة كيما هكا. نتوما صاريكم كيما هكا، تتامروا على الجزائر، ماشي تتامروا على الجزائر. على ذيك هاد الناس، هاد الصحافة باغيين يزرعوا لبا كيديروا، ماشي باغيين جمال بالماضي ولا اي مدرب فريق وطني يجي يحط ال schéma تاعو ويحط الخدمة تاعه تولي تمشي. على بالك باغيين كل ماتش يغيروا فريق، كل ماتش يغيروا الفريق، كيما كنا في les années في التسعينات وكلش، كل تربص فريق واحد اخر، كيما كان داير ماجر. ماجر ما شفتوش ماجر كي كل خطره équipe، كل خطره équipe، يقضب من البارادو يحط من بعد كيما هكا. هذا ال système بغاو يخدموا مع بالماضي، بغاو يخدموا مع بالماضي، بغاو هذا ال système يخدموا مع بالماضي. علاه بغاو يخدموا مع بالماضي؟ جابوا له 12 joueur، جابها له مدان، قال له هذه الشيخ coach، قال له هذه دورها لنا في l'équipe nationale. هذا invité، نهار اللي قال لهم انا ما نجيبش invité، قال لهم انا ما نخدمش invité. شنا الناس كذبونا، قال لك اودي هذا تاع القائمة ما كاش منها وكلش، بصح هي صح. و شنو نقول لكم، الله يسمح لكم برك. حنايا نعاودو نولو للصحفي اللي يتكلم معاه على ذاك كيسموه تاع بارادو. باغيين من يجبدوا كاين لعابه في سطيف وصلوا demi-finale. انا نعقل بارادو خسرت مع البيض العام اللي فات، بصح سطيف ما جبدتوش على اللعابه تاع سطيف. mais قال له قول لي شكون، كون جبت له milieu terrain يلعب في سطيف وضرب عليه الطابله، قول له لعب demi-finale مع الاهلي وربح الاهلي لهنا. هذه اللي نبغيها انا كيما هكا، ماشي تروحوا direct البارادو. جميع الصحافي اللي دلوقتي يقولوا وين اللاعب، يروح له البارادو. هاودي كاين الجزائر كاملة كاين بارادو، هاودي الجزائر كاملة كاين بارادو. هاودي على ما تنعلوا الشيطان، هاو الجزائر كاملة تخدم زاتشي، هاو كاع الناس تخدموا، كاع تخدموا زاتشي، مكاش كاع واحد تخافوا كاع من زاتشي. mais قالوا كاين واحد في بارادو هذاك عنده 18 عام، يجيبوا يحطوا في الطوغو، اي يقولوا لي برحمة الوالدين ما عندوش خبره مسكين، تما باغيين تحرقوه هذا اللاعب، باغي تحرقوه. هاو خلوه يروح يلعب في يحترف، كي يحترف نجيبوه يلعب ماشي خير، يدي expérience. خلوه يلعب les matchs amicaux مع الفريق الوطني الجزائري، يلعب غير مع المحليين وبزاف، من بعد نجيبوه l'équipe nationale A. وتقولوا باللي بن طالب ما ولاش يمد، قلتوا باللي غازل ما متش، قلتوا باللي بالفوضيل ما متش. هاودي او بن سبعيني ما كاش كاع les réclamer. هاو نتوما تعرفوا غير تردوا les présidents يردوا يديهم، والصحافة حاطين ستيلوات ولساناتهم خارجين ما تقولش يهضروا. هاودي هاو قلتوا له يا سي بالماضي، هاودي هاو بن سبعيني لعب meilleur match. هاودي ما تقولش تقولوا هاودي كي غادي يلعب فيه شاك ياه وساكتين على الحق. هاو كي لاعبين ساكتين على الحق. وقلت له باللي بوقرة راني في يومين ولا 3 ايام قلتها، بوقرة ما يجيش يخدم مع زاتشي، ما يجيش يخدم مع زاتشي باش نقولها لكم. وهذو اتصلوا بيه قال لهم c'est bon، جيش نوسخ روحي، خاطش علاه راكم رايحين توسخوا بالماضي. والله ونقول لكم يا شباب، هاديك يخسر تشوفوا كيفاش الخدامة يخرجوهم كي اوليما، تعقلوا اوليما تاع كيما اوليما، كيما هكا غادي يديروا له تاع اوليما، غادي يشرمطوه هكا. واش يشرمطوه؟ خاطش علاه يدفعوا له الميكروب. هادو اللاعبين تاعنا ماشي راني نعاير فيهم، يقولوا يدفعوا المرض ومن بعد يعطوه كيما داروا les entraîneurs الاخرين. كاين كارفاخال، كاين منا، كاين بالقروي، كاين منا. ها ولا ما جبتوش على بالقروي، بالقروي على ما تجبدوش عليه، بالقروي اللي كان يلعب cinq وقيلا لا، على ما تجبدوش عليه. كارفاخال بالخيثر على ما تجبدوش عليه، ماشي deux، خاصنا deux. ولاكم خايفين على بلاصة تاع عطال. تما deux ما تقاوش، ال deux اللي يبان ما تبينوش كيما بكري، ال neuf اللي يبان ما تبينوش، كاين neuf كاين عطال، تما ما تبينوش deux واحد اخر كاع ما تبينوش. باش كنتو تقولوا كارفاخال بالشيخ انت بروحك بوحنيكه نهار اللي لعبنا، ولا قول له كارفاخال تاع العرب، كارفاخال العرب، ها شو كرفة هذه، الكرفة الجديدة هذه لا تقدر، هذه اللي يقولها لكم. تحية الجزائر.